مع رجال دقيقه، قال لي هذاك هو الخدام، دار لي انا ما نقدرش نهضر معاهم وما نقدرش نهضر معاه، نطلع. جيب العشاء. ما كنجيب، اطلع الجبل. قلت لكم السيد عطيت له بلاصة باه يخدم، عطيت له بلاصة باه يخدم. قلت انا نخرجوا شوية من السوشيال ميديا، يجبد شوية على التيك توك، كانوا كل جايبينها موراه، والو كل دوره تيك توك، رايح يدي باراسي الطابله هذيك تيك توك، هاو في الشومبرا تيك توك، هاو لتحت تيك توك، التليفون ما يتنحاش. انا نضل لكم، اسمع، نضل لكم قسما بالله ما تلقاو عندي غير الصح. اي شوف، يروح يخدم التليفون في يدو. راح لواحد السيد، يدي باراسي على الطابله، ما عرفش قال له، قال له كيف تهضر مع واحد مشهور؟ تهضرش معايا، قال له انا راني مشهور صاحبي. وشنو؟ ايه داير live واحد الطفلة جابها خويا، كنت ناقص خدام، جابها تخدم dépanner، داير live السيد مربح والو، تقول مزطول، بينها كاع. يا خويا انت داير live، جات الطفلة هبط التليفون، هبط التليفون، لاه داير live عليها، ولاه قاعد تهضر، ولاه نوض، ولاه جيتيني، وكل تبعوا فيا. شكون اللي راه يتبع فيك؟ شكون اللي راه يتبع فيك؟ انا راني نتبع فيك انا يا خويا، مانيش انا اللي حاوزتك. الطفل خويا ما عجبتوش كاع، لاحق تخدم ما تخدم. والله يا خاوتي، شفتوا يا خاوتي، انا مانيش نقطع في السيدة، عباكم وش الحل تاعو؟ لازم يروح l'armée، والله لازم يروح l'armée. والله بالله العلي العظيم ما حقرته خاوتي. قال لها ما ضربني، وقال لها سبت الخدمة تاعي اللي بطلت بها هي طفله. انا غاضني النهار الاول، ايه كنت راح نفتح له خيمة، غاضنا اكل وبكينا عليه اكل، ما تهضرش عليا غير انا، ما انتم غاضكم، ما انتم عجبته الطفلة. ولك الو، قول والله كيفاش عجبته الطفلة؟ راك خدام تسترزق، عطيتك بلاصة، حط التليفون في الجيب اخدم. لا انا راني مبين لكم واش راني نخدم، واش راني ندير، واش راني ما نديرش. كي نكون قاعد نقصر معاكم. لا لا يا خويا، كي الانسان كيقعد حاب يخدم الانسان. بارطاجيو ال live l'équipe، خلوا الناس تعرف. من قبيل هو فضحني، قال لهم حقرني وضربني وعلى جال طفله. بارطاجيو ال live l'équipe، الكل اللي راه هنا بارطاجيو ال live. دوك نهضر لكم واحد الهضرة ماشي normal. هاي شيروا البث اكل، بارطاجيو ال live. حابين تعرفوا الحقيقة تاع الصحة؟ دوك نقولها لكم. شيروا البث، قدر عندي partage الكل على شيروا البث. قلت لك انساه، والله والله ما ننساه، parce que ظلمني، هو اللي هضر فيا الاول ماشي انا. شيروا البث، بارطاجيو ال live، حابين الناس انتم يا اخي كل بكيتوا عليه. تعرفوا الحقيقة عندي، دارها مع ريفكا. دوك انا نحكي لكم الحقيقة، ريفكا عنده حق. عندي 500 partage. شيروا البث، 700 800 حابين تعرفوا، 900 حابين تعرفوا، شيروا البث. والله نفضحوا دوكا، والله ما يزيد يبان. هاي شيروا البث، شيروا البث، بارطاجيو ال live. انا واحد الناس شايف. واش قال لك تا؟ انا تهضر معك وش نص، قال لي كيف تهضر معايا؟ راه عليه خدام، قال له شيخ وصل، قال له كيفاه تهضر معايا؟ تهضرش معايا، قال له راني مشهور في التيك توك. شغل لما ما نعرفوش شحال مشهور، راه مشهور للدرجة الاخرى كاع. كي هضرت معاه. يا انت دقيقة، انا يا اخي انا كنت حاضر. كنت حاضر. كنت حاضر فيها هذه. انت هضرت معاه، قلت له حط لي غير les papiers، كيفاه تهضر معايا؟ ما تهضرش. شوفوا خالتي حاب يخدم شيكور من الاخر. سمعتي؟ شيروا البث. شنو؟ انا دوكا نبين لكم واش كاين. قول له يهضر معاك. شيروا البث. يهضر معاك. شيروا البث باه الناس الكل تعرف الحقيقة. انا مانيش من النوع اللي نقطع الناس ومانيش موالف بها. دوكا تعرفوا خاوتي واش كاين واش ما كانش. نحي على الطابله. شيروا البث، بارطاجيو ال live. imaginez خاوتي راح لواحد الطابله، هضر مع كليو، قال له ما تهضرش معايا راني مشهور. خويا الشهرة ماشي في الواقع، نظم روحك صاحبي. انت حاب تعيش في المواقع لازم تكون روحك راجل. انت حاب تعيش في المواقع، في الجولات، تلعب، تقصر، تدير العظمة تيك توك. هذه هي. انت والله ماك تاع خدمه، انا جبتك وعندي الخدامين، اقسم بالله غير درتك زياده، ياك على بالك ولا راك تشوف فيا اني ما حقرتكش، انا نهضر الصح. احمد انت ماكش خدام، البارح وين بايت؟ البارح وين بايت؟ مع من كنت؟ شكون اللي جات هزاتك من الخيمه؟ شكون هي؟ مع من كنت؟ Pourquoi تخرج مع واحدة على 11 تاع الليل تروح لباب الزوار مقام الشهيد؟ Pourquoi؟ مع من كنت صاحبي؟ تهضر على خيمة الناقة وانت تحب المزاميز. Pourquoi صاحبي؟ Pourquoi انت تحب البنات ماكش حاب تخدم؟ لماذا؟ لماذا؟ بارطاجيو ال live، عندي هضره شابه، الكل على ال partage. تهضر عليا، تهضر عليا، انا درت فيك الخير، جبتك عندي، قلت عندي 4 ايام ما كليتش، 4 ايام غضتني، حرقت لي قلبي، بكيتني، ومن بعد تخرج منا من الخيمه تبدا تهضر فيا. شيروا البث. عيط لي العزيز يعطيني ب les preuves. دوكا تشوفوا كلش بعينيكم بالفوتو. انا داير حساباتي خويا، انا جي على بالي باللي راح تجيني ضربه، ما نكذبش عليكم حسيت بها قسما بالله. انا كي ريحت معاه النهار الاول عطاني عقليه زي عطاني عقليه ربي يبارك. النهار الزوج بدات تتبدل، الثالث اوه يا احمد نعل الشيطان، هضر مع خويا يا احمد نعل الشيطان، يا احمد نعل والو. نهضر معاه انا نوري له، والله يا خاوتي ما يسمع بيك وما هو سامع بيك. شيلوا البث. والله اليوم تعرفوا شكون هذا احمد شاكر، اليوم تعرفوه. جو جماعة كله عطاو فريق امانات يطلعوا عليه شباب. اسمع، اللي عطالو ربي سهل، هذوك بينهم بين بولام، انا ما نهضرش، انا نهضر واش كاين، انا نهضر واش شافت عيني. يا اخو مانيش ما نقولوا ورقلي parce que ناس ورقله vrai ناس ملاح. نقولوا شاكر، شاكر يا اخي جا باش يخدم عندنا، بعد ما حبش يخدم، ما حبش يخدم plongeur، ما حبش يخدم ثاني كاع ال resto، قال لي نخدم في الاستقبال. قلت له ما كاش كيفاش، ما كاش بلاصه. ايا من بعد دار ال live تاعو قال لهم لي ريفكا ما حبش يخدمني et cetera، من ربح لي العيب. درت انا تيك توك، درت انا story وقلت فهمتكم ها واش كاين، واش كاين، واش ما كاش. هذا الانسان اللي تشوف في الخيمه قال بلي مازال كاين امل، قال بلي عند احمد شاكر مازال كاين امل بالك هذا الانسان يخدم. واش دار؟ عيط له باش يخدم عنده. تسمى شاكر راح يخدم في خيمه الناقه. Même انا فرحت، واحد ما يكذبش، قلت بالك même انا راني غلط في حقه يا سيدي، بالك عند خيمه الناقه راح يخدم. استنيناه، قلنا بالك راح يجي، راح تجيك شي عفسه من عند هذا الانسان. دوك راح تسمعوا بودنيكم. السلام. خيمه الناقه. خويا واش راك، واسمك؟ بكر. خويا ابو بكر، ابو بكر ولا بكر؟ في زوج. ابو بكر، معك فاروق. اهلا وسهلا ومرحبا. متشرفين العزيز. الله يعزك. نقدم نفسك ولا نعاود نقدمك؟ كيفاه؟ قلت لك تقدم نفسك ولا نعاود نقدمك؟ اه باين، انا دوكا بكر من ولايه المسيله، واش نزيد لك؟ Normalement تعرفني انت. لا انا عارفك، بصح قول لهم بلي عندك محل وجاي يخدم عندك. محل خيمة الناقة هي معروفة، ما كاش اللي ما يعرفها. اسمع، في البلاد هذه جد دير الخير، جد دير الخير تحصل وصاي. لا لا، شو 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 ابو بكر، ما تقول لهمش هكذا. انا اللي ما هضرتش فيك انت وما جبدتكش كاع صاحبي. بالي، لا على بالي. هذه اول حاجة. شوف، عاود فهمهم بلي انت كي شفت la story تاعي وكي شفت ال live ديالو قلت بلي بالك هذا الانسان فيه امل. انا حضرت، شوف في ال live باللي ملي قال 4 ايام ما كليتش وكان راهي ربي سهل. انا اعطوني 5 دقائق نهضر مع الجماعه برك. ربي يعيشك صاحبي، بارك الله فيك. قلت لك جبتو، جاني النهار الاول رحبت به، مرحبا بك، غديتو، تهليت فيه، بديت نقصر معاه، مخلي خدمتي، قلت نجبدو ليا نحي من الازمه اللي كان فيها النفسيه هذيك، خاطر جاني مشوكي درجه ما تصورهاش، انا غاضني. قلت نجبدو ليا نزيد يتفاهم مع العمال، دوكا مخاوتو معاه، ما درتوش يغسل الماعن، درتو serveur. انا ولا غرطته خدمه ريحه كاع، تنوض طابله يروح يديباراسيها في الشاري ويجيبها للكوزينه ومريح. عادي. ايه، هنا يبدا يخدم، هنا يبدا يخدم، هنا يبدا يخدم، هنا يبدا يخدم. والله ما انا اللي هضرت معاه، هضر مع خويا الكبير. انا عندي deux étages، انا حاكم l'étage تاع الرجال وهو حاكم l'étage تاع l'homme famille. هيا كان داير live في هذه ال chambre، ندير لكم la cam. كان داير live في هذه ال chambre في القرنيه هذيك. مع الصباح جات الطفله، شغل ناقص واحد الخدام، كان واحد الطفله يعرف اخويا جابها. جات داخله لل chambre، هو داير live normal، انت داير live، داخله الطفله. خويا هبط ال live تاعك. عادي، les captures، انت راك معسوس بزاف. اه عادي. قال لهم راهم ضربوني وحقروني، انا هكذا لحقوا لي ال message، انا بعثوا لي واحد شكون اللي ال message. ضربكم انتوما؟ شغل احنا ضربناه. انا والله ما تلاحيت ليه، jamais نضرب واحد. انا نسمح في حقي، نقول له روح بارك الله فيك، لا كانت في الدراهم نزيد ونسمح من حقي من الاخر. قال لهم اللي انتم ضربتوه. ايه، قلت لك ريا عندي ما عرف لا 5 ايام ولا 4 ايام. والله يا خالتي في ال5 ايام ولا 4 هذه بالك خدم واحد 4 سوايع صافي، ما لحقش 4 سوايع. يخدم شهري ومن بعد يجي يشكي لي من خدامها ودار لي ودار لي، ما عليناش لا علينا. اقسم بالله يا هبطت خويا. يخدم معايا لتحت، هبطت يخدم معايا لتحت في الرجال، بسم الله يا فتاح يا رزاق. اسمح لي يا ابو بكر نقاطعك. اسمع لي. واحد حاب يضربني، واحد قال لي انت سرقت. ريبورتاج هيا قلت لك. الصحافه ولا؟ هم هنا جاوا. هي انا معاهم هنا، راح يهضروا معايا هنا في ال chambre هذه. هذيك مش اللي راح ارواحي. اه، قول لها ما تبداش تزربي برك، خدمي بعقلك خويتي، راه عندي صحافه، خليني نريح. قلت لك جبته لتحت عليا وين وراني حاكم la caisse. انا دخلت ويخدم في واحد ال côté ساهل، ما فيه لا pression ولا والو. انا عندي deux côtés كبار. غير دخل في الدخله، قال لي الخدام ما عجبنيش، ما نخدمش معاه، نطلع الفوق. اطلع يا خويا، ربي يسهل، اطلع يا خويا تخدم الفوق، اطلع اطلع الفوق. جا لل chambre دار live، جا خويا قال له ارواح عندهم la pression تخدم. ما كانش الخدمه، كي تهدر ولا تقعد كيف كيف. ما يخدمش. البارح جاو داو جماعه، دار live، حكموه مع النساء، داروا له capture ونولي انا. حكموا انا مادام واحد يجي يخدم عندي انا ما يخرجش يبات في بلاصه واحده اخرى، راني انا اللي اسمع، مادام يبات عندي وخدام عندي راني انا اللي ضامن فيه دوكا.